أهلا وسهلا بكم أحبتي. هذه الحلقة رقم 378 من برنامجكم لحظات قرآنية، ولا زلنا نضحك مع اختلافات الهجس في الإسراء والمعراج. يقول سبحانه وتعالى عن كتابه العزيز: قرآنا عربيا غير ذي عوج. يعني ليس في القرآن عوج ولا اختلاف. أما كتب المقدسة أو الأسفار المقدسة عند أهل الأديان الأرضية فهي مليئة بالعوج، وهي تدعو إلى العوج. ومنها الاختلافات الموجودة في موضوع الإسراء والمعراج، وناخد منها نماذج دلوقتي. رواية بريدة بن الحساب الأسلمي قال الحافظ أبو بكر البزاز: إلخ لا أبو نميلة، برضه مش عارف أبو نميلة ده يبقى مع نملة ولا كانت نملة صغيرة. حدثني الزبير بن أجناد عبد الله بن بريدة عن أبيه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما كانت أسر به قال: فأتى جبريل الصخرة التي بات المقدس فوضع يده أصبعها فيه فخرقها فشد بها البراق. يعني إذا بقى مش النبي بقى هو اللي راح جاب ربط البراق في الصخرة حيث يربط الأنبياء لا لا، ده هو المرة دي بقى هو جبريل راح حاطط صباعه في الصخرة. خد بالك صخرة المسجد الأقصى دي كانت مقدسة جدا ولا تزال. فبقول لك جبريل راح حاطط صباعه في الصخرة خرقها، استر، فشد بها البراق. ثم قال: بس لا نعلم رواه الزبير بن ندى الا ابو نميله، ولا نعلم هذا الحديث اللي عن بريده وقد رواه الترمذي في التفسير. وقال فلان قال غريب، يعني الحديث ده مش صح. اذا هم اللي بيقولوا كده ماشي. برضو الاخ الامام احمد اقول لك: حدثنا ابو النضر عن كذا كذا طق اتيته على حذيفه بن اليمان. يعني واحد اسمه عاصم ابن زر ابن حبيش. ماشي، زر ابن حبيش ما فيهاش حاجه، ما تزعلوش. قال: اتته على حذيفه بن اليمان. ده طبعا صحابي عملوه بقى، راجل كان بيعلم الغيب وبيعلم مين هو المنافقين الى اخره. اتته على حذيفه بن اليمان رضي الله عنه وهو يحدث عن ليله اسري بمحمد صلى الله عليه وسلم، وهو يقول، يعني حذيفه ابن اليمان كان هو اللي بيحدث، ويقول: فانطلقا حتى اتيا بيت المقدس فلم يدخلاه. قال يعني الاخ حذيفه بيقول لك ان هم راحوا بيت المقدس ومش دخلوه. فالراجل بقى اللي هو عاصم بن زر بن حبيش قال له: لا، بل دخلوا. دخل الرسول صلى الله عليه وسلم وصلى فيه. فالاخ حذيفه بن اليمان اللي هو بقى عنده صحابي وبيعلم الغيب الى اخره، فقال له: ما اسمك يا اصلع؟ قال له زعل الاخ حذيفه بن اليمان قال للاخ عاصم بن زر: انت اسمك ايه يا اصلع انت يا قرع؟ ما اسمك يا اصلع؟ فانا اعرف وجهك ولا ادري ما اسمك. انا عارف شكلك بس مش عارف اسمك ايه. فقال: انا زر بن حبيش. قال: فما علمك؟ رد عليه بقى الاخ حذيفه بن اليمان قال: وما علمك بان رسول صلى الله عليه وسلم صلى في ليلات؟ قال بقى اللي هو الاخ عاصم: قلت: القرآن يخبرني بذلك. قال: فمن تكلم بالقرآن؟ فلجأ أقرأ. قال: فقلت: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام المسجد الأقصى. فحذيفة بن اليمان قال له: يا أصلع، هل تجد صلى فيه؟ قلت: لا. قال: والله ما صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم من ليلات، ولو صلى فيه لكتبت عليكم صلاة كما كتبت عليكم صلاة في البيت العتيق. والله ما زال البراق حتى فتحت لهم اسماء فرأى الجنة والنار ووعد الآخر أجمع، ثم عاد عودهما على بدنهما. وقال لك الراوي قال: ثم ضحك اللي هو الأخ حذيفة بن اليمان، ثم ضحك حتى بدت رأيت نواجزه، يعني رأيت السنتين دول كانوا مبانين، يعني مش كان قلعهم يعني. ثم ضحك حتى رأيت نواجزه. قالوا وحدثوا أنه ربطه فلا لا يفر منه، وإنما سخر له عالم الغيب والشهادة. قلت: يا أبا عبد الله، أي آية البراق؟ قال: دابة أبيض طويل هكذا خطه مد البصر إلى آخره. هو الهجس ده معناه إيه؟ معناه إن هم كانوا مختلفين
في الاحاديث اللي بيعملوها. فكل واحد منهم بيدافع عن وجهة نظره ان هو يجي ويسكع حديث ويقول لك ان كذا كذا كذا. فالجماعه اللي هم بيقول لك ان هو مش صلى قال لك لا، وراح سكر الحديث ده على الاخ حذيفه بن اليمان، وقال لك قال الجدع ده يا اصلع. وطبعا دي اصلع دي حاجه صعبه قوي. وبعدين يقول لك ايه، ورواه ابو داوود الطيالسي عن حماد عن كذا، ورواه الترمذي والنسائي الى اخره وابن نجود، وقال الترمذي حسن صح، وهو الذي قاله حذيفه نفي ما اثبته غيره. يعني اذا كلام حذيفه ده نفى الاحاديث الاخرى عن ان النبي صلى الله عليه وسلم ربط الدابه بالحلقه ومن صلاه لبيت المقدس الى اخره. يعني عمالين بيضربوا بعض بالجزم ايه الى اخره. هو يقول هكذا روى البيهقي عن طريقان عن اسماعيل الترمذي قال ابن تيميه سنصحيح مفرقا من احاديث غيره ونحن نذكر ذلك ان شاء الله الى اخره. وكلام بقى هلس وهدس وبتاع، ورواه مختلفين وضربوا في بعض. دين ايه ده يا اخوان؟ يعني دين ايه اللي نازل كله طقش في بعض وضرب في بعض ويا اصلع ويا وضحك لغايه لما نواجزه بدا. اهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرانيه، وفي قناه اهل القران، في موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير ولايك، وعليكم السلام.